من اللجنة المنظمة أن تعمل على، لأن المخاطب الأساسي أعتقد هم الطلبة الذين يودون البحث في هذه المواضيع، أن تكلل أشغال هذا المؤتمر الدولي بطرح هذا العمل. بالنسبة للمداخلة التي أعدتها إلى جانب الزميل بشر المحتقي، وعنوان من العلاقات الدولية في ضوء ما أسسه الإسلام وقواعد القانون الدولي المعاصر، ورسمنا لها الخطة التالية. المحور الأول حاولنا أن نناقش إسهامات القواعد الإسلامية في تنظيم العلاقات الدولية انطلاقا من حالتي الحرب والسلم، والمحور الثاني متعلق بقواعد القانون الدولي الإنساني أثناء النزاعات المسلحة، والمحور الثالث هو الخلاصة التركيبية، أي التصور الإسلامي نحو رؤية جديدة للتنظيم الدولي. أقول بأن اليوم هناك ضرورة تاريخية تدعونا جميعا وتدعو المهتمين بالفكر الإسلامي إلى ضرورة أن يتعاملوا مع هذا التراث العربي الإسلامي تعاملا خلاقا واعيا من منطلق البحث في جوهر هذا التراث ونشر حقيقته والتعريف به، لأن الكثير من الأمور ما زالت تحتاج إلى البحث والتعميق النقاش والتركيز على الموضوعية والعقلانية. لابد كذلك من الإقرار في هذا المقام إلى أن الإسلام له تصوراته الخاصة لظواهر الإنسانية، إذ ينطلق في تحليلها ومعالجتها من محدداته الأساسية، ولا جرم أن اختلفت الرؤى الإسلامية في هذا المجال. والمعلوم أن المسلمون كانوا يتعاملون وفقا لقواعد الشريعة أثناء نقاشاتهم وتحليلهم النزاعات والحرب. وإذا كان القانون الدولي له مبادئه الأساسية، فإن للإسلام كذلك مواقف وتصورات من ظواهر التنظيم الدولي، بل كان هو السباق. فالشريعة الإسلامية كما هو معلوم أولت عناية فائقة للعلاقة الدولية منذ أن ظهر الإسلام، وأساس أو القاعدة الأساسية بالنسبة للإسلام هو السلم، وأنه لا يتم اللجوء إلى حالة الحرب إلا في حالة الضرورة والدفاع عن النفس أو حماية الدولة أو حماية الشعب. وحرب كذلك لها مجموعة من الضوابط. من هنا تأتي هذه المداخلة لمحاولة تبيان التصورات التي تتضمنها الشريعة الإسلامية ومدى تطابقها لتصور ما يصطلح عليه بالقانون الدولي والعلاقات الدولية. أمر إلى المحور الأول المتعلق بإسهامات القواعد الإسلامية في تنظيم العلاقات الدولية. نجد أن المفكرين الإسلاميين كان لهم السبق على المفكرين الغربيين في مجال تنظيم العلاقات الدولية، وأشار الأستاذ أغسطس إلى ذلك. فأول مؤلف جامعي يضع أحكام القانون الدولي في سلم الحرب هو كتاب السير الكبير للإمام أحمد حسن الشيباني في عهد هارون الرشيد، والذي اعتبرته جمعية القانون الدولي أول رائد في القانون الدولي في العالم، لما جاء في كتابته والذي انتهى فيه إلى قواعد دولية في حسم المنازعات السلمية الودية وإنشاء محكمة تحكيم دولية ونبذ الأعمال العدائية. بينما أول كتاب أوروبي في القانون الدولي ألفه الهولندي غروميشيوس تحت اسم قانون الحرب والسلم، كان في 1925، أي بعد ظهور مؤلف الشيباني بأكثر من 8 قرون. هناك كذلك من يقرون أن الكاتب الشيباني هو المؤسس الحقيقي لعلم التنظيم الدولي، وقد تنبه إلى هذه الحقيقة فقهاء فرنسا فأنشأوا جمعية الشيباني للقانون الدولي، وهذا أحدهم كذلك فقهاء ألمانيا. الإسلام كما هو معلوم منذ ظهوره أتى شريعته من مجموعة من المبادئ السامية لتنظيم العلاقات الدولية وتحرير الاعتداء والعدوان واحترام المبادئ الأساسية المقررة للإنسان وخاصة في حالة الحرب. نظرية العلاقات الدولية تستقي مقوماتها كذلك من المبادئ التي أقامت عليها الحضارة العربية الإسلامية. أهم ما يمكن أن نشير إليه في هذا الصدد أن أساس التعاون، أن هذه الحضارة تنبني على أساس التعاون وخدمة البشرية جمعاء، ولنا العديد من المرجعيات والآيات الكريمة في هذا الصدد. لا فرق بين عربي وعجمي إلا بالتقوى. كما أن الاختلاف بين الناس والشعوب لم تكن أهدافه وغايته للقتال بل للتعاون وللتعارف. يقول تعالى في هذا المقام: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ينظر الفكر الإسلامي إلى الإنسان على أنها يجب أن تكون مجتمعا إنسانيا متعاونا موحدا مهما اختلفت أجناسها،
لأن هذا الدين وكما هو معلوم هو دين عالمي ووجه لجميع الناس، أساسه النظام الصالح لمحقق سعادة البشرية. الإسلام كذلك يأمر أن يكون تنظيم العلاقات الدولية مبنيا على أساس العدالة وتحقيق السلم والمحبة والوئام والتعاون والتضامن، لا على أساس الحرب والقتال. وكذلك الرسول صلى الله عليه وسلم: كلكم من آدم وآدم من تراب. فالإسلام يأمر بالتمسك بالسلم وعدم اللجوء إلى القوة إلا في حالة استثنائية. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. أول مصادر الفكر الإسلامي هناك القرآن الكريم باعتباره دستور الأمة، وكذلك الشريعة الإسلامية. والعديد من الأحكام توجد في الوقت لا يتسع لذكرها. أشير بأن هناك الآية التي تقول: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. وهذه قاعدة في غاية من الأهمية. الحضارة الإسلامية كذلك أو الفكر الإسلامي يقوم كذلك على فلسفة العدالة، وهي الطريق والمسلك الموجه للدولة، والعدالة هي مطلب لجميع الشعوب. كذلك أسست الشريعة الإسلامية العديد من المبادئ. كل الناس سواسية في التمتع بالحقوق الإنسانية بغض النظر عن اختلاف الدين أو القومية أو الجنس. لا يجوز كذلك مقابلة العدو بالمثل إلا فيما يتصل بالتعدي على الدين والعقيدة الإسلامية. قال تعالى في هذا المقام: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبرؤوهم وتقسطوا إليهم. المبدأ الدولي الذي تسير عليه الدول وهو الاعتراف الدولي بالحقوق التي تثبت للدول جميعا على قدم وساوة بمجرد اكتساب هذه الدول لصفتها. من واجب الدولة الإسلامية أن لا تسمح بذلك بأن ينشأ في أراضيها كذلك تكتلات عسكرية ضد دولة أخرى. كذلك السلم هو العلاقة الأصيلة بين الناس فيما يتعلق بالتصور الإسلامي، ولا يمكن اللجوء إلى حالة حرب إلا في حالتين: الحالة الأولى أن تقوم حالة حرب بسبب ما بين المسلمين وغيرهم من خلال أدلة واضحة دون أن يستحلوا أرضا، وللمسلمين هنا إبرام عقد الصلح على أن لا يعقب ذلك أي عدوان. الحالة الثانية أي أن يطأ الأعداء دار الإسلام ويقيموا فيها على وجه العدوان في المتفق والواجب وجوب التصدي له، ولا يجوز إبرام صلح ما بين المسلمين وعدم ما دام عنصر العدوان غير متوفر. هذا يجرنا إلى الحديث عن قواعد القانون الدولي الإنساني. طبعا الحال القانون الدولي الإنساني أسس لمجموعة من المبادئ وله مجموعة من المرجعيات الأساسية من اتفاقية جنيف الأربعة، وهذا القانون يسعى إلى حماية الأشخاص والممتلكات في حالة النزاعات والمشاطرات، ويسعى إلى حماية أحوال الناس في زمن الحرب دون أي تمييز ضار. وطبعا يتقاطع مع القانون الدولي الإنساني لأنه في نهاية الأمر القانون معا متكاملان. أرى أن أمر مباشرة إلى المحور الأخير لأن الوقت غير ضيق. تصور الإسلامي نحو رؤية جديدة للتنظيم الدولي. ملاحظة يمكن أن نشير إلى أن القانون الدولي في الإسلامي والقانون الدولي الإنساني يقومان على جملة من القواعد والمبادئ المشتركة. هناك مبدأ الإنسانية ومبدأ التفرقة بين الأهداف العسكرية من جهة والأشخاص المدنيين من جهة أخرى. هناك كذلك مبدأ التناسب في القيام بالأعمال الحربية والرفق بالأسرى وجرحى والضرورة العسكرية. هناك علاقة كذلك ما بين القانون الدولي الإنساني وأحكام الإسلام الذي سبق القانون الوضعي إلى سن العديد من القواعد والمبادئ التي تمنع الحرب ما أمكن إلى ذلك سبيلا، ووضع مجموعة من القواعد والمبادئ التي تحكم وترتب من أثارها إذا اضطر الجيش الإسلامي إلى خوضها دفاعا عن المسلمين ورفعا لظلم واقع على الشعوب. وألزم كذلك القانون الإسلامي الجندي المسلم بواجباته وبأخلاقياته العالمية يجب عليه التحلي بها، منها عدم التناسبية ووحدة الوجود البشري وتحقيق التناسبية فيما يتعلق بمسألة الدفاع. وأكتفي بهذا القدر حتى لا أطيل. شكرا. شكرا، جزاك الله خيرا.